وطني حبيبي الوطن الأكبر، يوم ورا يوم أمجاده بتكبر وانتصاراته مالية حياته. وطني بيكبر وبيتحرر، وطني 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 يا مالي بحبك قلبي، وطني يا وطني الشعب العربي، وطني يا مالي بحبك قلبي، وطني يا وطني الشعب العربي. أميها اللي حياتنا شموع حواليها، قوميتنا اللي بنحميها، اللي حياتنا شموع حواليها، جنة بتضحك للي سال وجحيم ساير على عديها. كبر الشعب وقوته ساد وجحيم ساير على قديها. عاش وانتصر الشعب العربي، وطني يا جن العربي، وطني يا صورة على استعمرهم، املى جزيرك نار دمرهم. وطني يا صورة على استعمرهم، املى جزيرك نار دمرهم. لو نستشهد كلنا فيه صخر جبلنا رح يحاربهم، لو نستشهد كلنا فيه صخر جبلنا رح يحاربهم. الاستعمار على ايدنا نهايته، رحمة الدنيا زمانه ووقته. الاستعمار على ايدنا نهايته، رحمة الدنيا زمانه ووقته. لا في الجزائر ولا في عمان تهدى الصورة على الطغيان إلا بنصر الشعب العربي. وطني أغلى وطن في الدنيا، وطني أعلى للحرية، وطني أغلى وطن في الدنيا، وطني أعلى للحرية. أنت الباني مع البنيين، وأنت الهادم للعبودية، أنت الباني مع البنيين، وأنت الهادم للعبودية. الصوت صوتك حر وعربي، مش صدى شرقي ولا صدى غربي. الصوت صوتك حر وعربي، مش صدى شرقي ولا صدى غربي. يلي ترابك كحل العيني، يلي هواك عطر بيحيني، انت حبيبي يا وطني العربي. الله الله الله. طبعا زي ما حضراتكم سمعتوا كده، اصوات شبابيه جميله جدا. هنحتفل معاهم النهارده بذكرى ثوره 23 يوليو والاغاني الوطنيه اللي وثقت لاحداث الثوره وما بعدها بهذه الاصوات الشبابيه اللي هتحيي اجمل الاغنيات لكبار الفنانين المصريين. خلوني ارحب بضيوفي وضيفاتي الكرام، المطربه ندى محسن، ساره حسن، سلمى صادق، مريم مجاهد، واحمد جمعه. اهلا بيكم ومنورين معانا الصبح. كل سنه وانتم طيبين. حضرتك طيبين. اهلا بيكم، كل سنه وانتم طيبين. والنهارده بنحتفي طبعا بالذكرى ال 71، فكل حد فيكم مجهز زي ما بيقول كده حاجه هيحتفي او هيحتفل بيها معانا. خلينا نبتدي على طول، احنا عايزين نستمتع باصواتكم بشكل كبير، فابتدي معاكي يا ندى. مجهزين لنا، هتسمعي لنا ايه؟ مصر التي في خاطري. الله، اتفضلي. بصوا احنا هنستاذنكم بس يعني هنغني اجزاء قصيره من الاغنيه عشان نقدر نسمع كل الاصوات. اتفضلي. مصر التي في خاطري وفي فمي، أحبها من كل روحي ودمي. مصر التي في خاطري وفي فمي، أحبها من كل روحي ودمي. يا ليت كل مؤمن بعزها يحبها، حبي لها بني الحمى والوطن. من منكم يحبها مثلي أنا؟ مثلي أنا نحبها من روحنا ونفتديها بالعزيز الأكرم من عمرنا وجهدنا.
أعيش كراما تحت ظل العالم. تحيا لنا عزيزة في الأمم. أعيش كراما تحت ظل العالم. تحيا لنا عزيزة في الأمم. أحبها لظلها الظليل بين المروج الخضر والنخيل. نبتها ماء عينا مفضضة مذهبة. نبتها ماء عينا مفضضة مذهبة. ونيلها ما أبدع يختال ما بين الربا. يختال ما بين الربا. زي الفل. برافو يا ندى. حلوه بلادي السمرة. يلا يا ساره. هم بس معايا مردات يعني هم ماشي يلا. بس وقت قصير عايزين نلحق بسرعه عشان نلحق نسمعكم كلكم. اتفضلي. حلوه بلادي السمرة بلادي الحره بلادي سمر بلادي. حلوة بلادي السمرة بلادي الحرة بلادي سمرة بلادي. وانا على الربابة بغني مملوكش غير اني اغني واقول تعيش يا مصر يا مصر. وانا حلوة بلادي السمرة بلادي الحرة بلادي سمرة بلادي. حلوة بلادي السمرة بلادي الحرة بلادي سمرة بلادي. وانا على الربابة بغني وبارك كل خطوة تعدي تعدي الطريق الصح. أنا على الربابة بغني وغني غنوة الحرية الطريق الصح. وليك يا مصر وليك يا مصر. شكرا يا سارة. وسريعا سريعا أحمد. احنا عايزين بسرعة يا جماعة عشان وقتنا بيجري. أحمد بسرعة اتفضل. واه يا عبد الودود يا رابط على الحدود ومحافظ على النظام. كيفك يا واد صحيح عسى الله تكون مليح وراجب للأمام. أمك عتدعي ليك وعتسلم عليك وتقول بعد السلام. خليك دد على ابوك لا يقولوا منين دبوك ويمسخوا الكلام. واه يا عبد الودود هقول لك وانت خابر. ايه القضيه عاد ولسه دم خيك ما شرباش التراب. هقول لك وانت خابر. ايه القضيه عاد ولسه دم خيك ما شرباش التراب. حسك عينك تزحزح يدك عن الزينات. خليك يا عبد ورابط لساعه الحساب. آن الاوان يا ولدي ما عاد الا المعاد. ينفض الشركة واصل وينزاحوا الكلاب.
وان كنت والد ابوك لا تجيب لي طار اخوك والاهل يبلغوك جميع اهل السلام وهي عبد الودود كيفك وكيف زمايلك عصى الله طيبين خالك زناتي جايلك ضمن المتطوعين واختك تطلع يومات على المستشفى القديمه حكماء يمرضوها بالعركه تكون حكيمه ومحمد موافي يتعلم المطافي ويقول لك شد عزمك ويقول لك العوافي ومن هنا الجرايب والعيله والعيال عيبلغوك سلامهم والتميت الرجال. شكرا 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 يا احمد واحييك صوتك وادائك بجد ما شاء الله احييك الحقيقه على الاختيار اهو ده اللي صار يا سلمى يلا يلا يا سلمى اهو ده اللي صار وادي اللي كان ملكش حق ملكش حق تلوم علي تلوم علي ازاي يا سيدنا وخي بلادنا ماهوش بيدنا قول عن اشياء تفيدنا وبعدها بلوم علي اهو ده اللي صار وادي اللي كان ملكش حق ملكش حق تلوم علي مصري يا ام العجايب شعبي قصيل والخس معاي مصري يا ام العجايب شعبي قصيل والخس معاي خلي بالك من الحبايب دول انصار القضيه اهو ده اللي صار وادي اللي كان ملكش حق ملكش حق تلوم علي الله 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 عظيم مريم اتفضلي يا مريم محلك يا مصري وانت هتدفى والنصر عامله في القناه الزفه محلك يا مصري وانت هتدفى والنصر عامله في القناه الزفه يا ولاد بلدنا تعالوا عالضفه شاوروا لهم غنوا لهم شاوروا لهم غنوا لهم قولوا لهم رئيس نال مفيش محال رئيس نال مفيش محال راح الدخيل راح وابن البلد كفى الله ايه يا جماعه ايه الجمال والحلاوه دي يعني احنا في كلمه ونص كل واحد يقول لنا كده البدايه بتاعته كانت فين وكانت ازاي يعني كان عندك كام سنه ندى في المدرسه عندي 7 سنين كده المدرسه يعني المس هي اللي اكتشفتك ماما هي اللي ماما. كانت بتشجعك ماما وكانت بتشجعني دايما ومدرسه الموسيقى برضو كانت دايما بتوصي عني كده وساره البدايه كانت عندك تقريبا شبه ندى كله من المدرسه 7 سنين برضو نفس السن كنت سنه ثالثه لا ثالثه 8 في الرينج ده واحمد مدرسه برضو مدرسه برضو بس احنا نعتبر البدايه هنا طب والله حاجه حلوه جدا الحقيقه يعني يا رب وتبقى الانطلاقه ان شاء الله وتبقى من جوه الصف الاول قريبا ان شاء الله طيب ومريم سلمى الاول ابتديت من عندي 6 ونص دقه بص 6 ونص 6 ونص واللي اكتشفني كان اخويا برضو بيغني بعد كده كبرت شويه دخلت الكونسرفاتوار اخوكي اكبر منك بقد ايه لا هو عنده 28 سنه كبير
ما شاء الله. 28 سنة لا كبير قوي يا جماعة. لا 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 28 سنة كبير. ماشي مش هرد عليك. مريم برضو وانا صغيره وانا في المدرسه مامتي هي اللي لاحظت فيا يعني ان صوتي حلو. البدايه بتبقى اما من المدرسه في اهتمام كده وملاحظه في المدرسه يا اما من البيت يعني ما بتخرجش بره الاثنين دول. انتوا شرفتونا وامتعتونا باصواتكم الجميله والاغنيات الرائعه اللي سمعناها منكم النهارده ونورتونا وشرفتونا ندى محسن وساره حسن سلمى صادق ومريم مجاهد واحمد جمعه. شكرا على وجودكم وكل سنه وانتم طيبين. شكرا لك يا حبيبتي. على موضوع 28 سنه حاسينك عافيه شرفتونا وامتعتونا حقيقي ونشكركم كمان مشاهدينا الكرام على طيب المتابعه. خلصت حلقتنا نشوف حضراتكم ان شاء الله بكره في حلقه جديده من 8 الصبح والختام مع الاصوات الحلوه الجميله دي. يلا الختام معاكم النهارده فانتوا هتغنوا وهننزل بقى ده الختام معاكم كلكم مع بعض يعني خلاص ايوه الجيل الصاعد بالظبط كده. اتفضل يلا 1 2 3 اتفضل. عاش الجيل الصاعد عاش جيل من شعب مجاهد عاش الجيل الصاعد عاش جيل من شعب مجاهد عاش ابني وجاهد عاش بكفاحه الخالد راجل واحد مبدأ واحد عاش الجيل الصاعد عاش عاش الجيل عاش الجندي يوم حطم شوكة الاستعمار كان عنوان النصر الثوري في كل بلد أحرار عاش الجندي يوم حطم شوكة الاستعمار كان عنوان النصر الثوري في كل بلد أحرار واسمعنا بيقولها قوية باسم مبادئ أم أبية واسمعنا بيقولها قوية باسم مبادئ أم أبي أنا خط هجوم ودفاع أنا رمز سلام وصراع افدي بالروح وأعيش في النصر بطل وشجاع أنا خط هجوم ودفاع أنا رمز سلام وصراع افدي بالروح وأعيش في النصر بطل وشجاع حيوا معايا قولوا رايا عاش الجيل الصاعد عاش عاش الزارع يوم الشمس ما حست بيها عينيه فرشت نوره وكبر الزرع وهو مدار عليه عاش الزارع يوم الشمس ما حست بيها عينيه فرشت نوره وكبر الزرع وهو مدار عليه وسمعناه بيقول هوية أرض ولادي ورجعت ليا وسمعناه بيقول هوية أرض ولادي ورجعت ليا حرمونا سنين وسنين وافتكروا الناس نايمين وطلعنا عليهم يوم خلصنا حقوق ملايين حرمونا سنين وسنين وافتكروا الناس نايمين وطلعنا عليهم يوم خلصنا حقوق ملايين حيوا معايا غنوا معايا عاش الجيل الصاعد عاش عايش العامل يوم ما فكر يبني البلد ودار فيها مداخل طالع منها لها بالنور والنار